انا بدي الاقي المجرم اكثر مما انت بدك تلاقيه. كان عم بحكي لي انه بده يلاقي الدبدوب قبل كل حدا، بس ما فهمتش ليش. بس في اشي، اخر واحد وصل كان حازم. حازم، بناء على الأدلة اللي جمعناها وكل الإدلاءات اللي تسجلت عن طريق كل المتهمين، وصلنا لنقطة مشتركة. معك هالجلسة بس، وكل العالم عم يحضرك. كل العالم بتحضر ايه؟ انا مش مذنب، انا ما عملتش حاجة، انا ما عملتش حاجة. حازم، فأما تجاوب على الأسئلة اللي رح تنسأل عنها ولا فاكر نفسك تعرف تلعب؟ حازم، رح خيرك حبة من هالحبتين. الزرقاء يعني رح تجاوبنا بكل صراحة، رح نخفف عليك كل التهم. أما الحمراء واللي هو الخيار اللي بفضل إنك ما تسمعه. وهلأ هاي وحدة تفضل. هو انت عشان مش عارف تحل القضية بقيت بتلبسها فيا؟ مثل ما انت شايف حازم، رح تعيش بين 4 حيطان ورح تاكلك الديتام. حاول تجاوب معي حازم، رح اسألك كم سؤال. حكيت لليندا وكندا انك ما رح تجي وبالاخير جيت، شو اللي غير عنك؟ جيت عشان احتفل براس السنة، عشان ما عنديش اي plan. ولا حكيت له بقتلك؟ بقتلك؟ ما حكيتلوش بقتلك. اي نعم بغير منه، بس مش لدرجة اني اقتله. وين كنت لما صار على التنازلي؟ كنت بالحمام. انا عارف ان كل حاجة ضدي، بس قلت لك 1000 مرة بكفي كذب، ما قتلتوش. حازم، رح تتعفن بالعتمة، ما رح تشوف ضوء الشمس، رح تتعفن. انا ما قتلتوش. طفوا الكاميرا، طفوا الكاميرا. آدم شو صار؟ فضل ما نحكي. آدم خليني أحكي لك شو صار. حكيت لك 1000 مرة فضل ما نحكي. شو صار مع حازم؟ ليش بدك يتلعوز؟ تعتقد انك مانك قد هالقضية؟ طفوا الكاميرا. آدم، بعرف إنك متوتر وحابب تنهي القضية بأسرع وقت، وأنا واثقة فيك وبعرف إنك رح تحلها، بس رح أطلب منك طلب. بدي إياك تفكر بأسلوب تاني. يعني مثلاً حاول تتخيل إنه عندك نبتة وبدك تسقيها. إذا بتسقيها بسرعة رح تغرق وتموت، بس إذا بتسقيها شوي شوي رح تستجيب معك وتدهر. حازم، ما بعرف شو اللي منعك انك تجاوب بكل صراحة، بس صدقني صدقني لو بتجاوبني بكل صراحة رح أضمن لك تكون أول خرجين. صدقني رح أضمن لك الأمان اللي بدك إياه، بس جاوبني. أنا رحت الحفلة عشان خاطر محتاج الجايزة زي أي حد، واتصل عليا يزن وأقنعني إن أنا وهو نتشارك في الجايزة. وآخر حاجة في العد التنازلي قبلها بربع ساعة أنا دخلت الحمام، ومن بعدها باب الحمام اتقفل عليا. ولا مين اللي قفل الباب؟ يا اللي بره افتح! مين اللي بره؟ افتح الباب! مين فتح لك بالاخير؟ حازم. يزن بقالي ربع ساعة محبوس، مين اللي قفل على الباب؟ ما بعرف، أنا سمعت صوتك، جيت شوف شو فيه. وليه الكهرباء فصلت؟ ما هو تعال شوف شو القصة قاعد. يعني أنا حرفيا ما كنتش موجود وقت الحادثة. واللي خطط لكل هاد كان.